السادس. واحد المغربي. انت محمد السادس. حكمك الريفية بنت ديغول. نشوفوا هاد بنت ديغول شنو كتقول ونرجعوا. ماشي حاجة واحدة اخرى. ماذا يحدث؟ هولندا مع الجزائر. كيفاش؟ شكون اش قلت لي؟ عاوده عاوده. لا، قلتها عاوده بعد. عاوده شوف. ماشي لي. روح روح، قلت ديما مغربي ليه. روح روح، هنا ديما l'Algérie. روح روح، اجري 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 اجري. ماشي نجري. جري جري ولا نجري عليك؟ خير. لا. يلا راهم هنا البوليس، نقولوا هذا لابس هنا وجاي يستفز. لا. قلع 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 قلع. لا لا لا، ما نقلعش. ما انا تقلعش. عايش هنا 54. دقيقة، دوك انا نقول له كيف جاي هنا تقول لي ديما مغرب؟ وانت واحد مغربي. انت محمد السادس. واحد المغربي. انت محمد السادس قاتلك بالشر، ماشي قادر ما ترفع صبعك، وجاي هنا عند l'Algérien لابس جديد تاع 5 euros je sais pas quoi، وجاي تقول لي ديما راه مغرب. واش راك حاب؟ ماكش تشوف هذا الشعب أنا ما يخوف. دويت معاك، هذا دويت مع الشعب هذا. يخوف يخوف يا عزرينك الشعب هذا. هاد بنت ديغول بغات تلعبها شي كورة، زعما انا مشيت لهولندا وهولندا معروفة بالجاليه المغربية، انني تلاقيت مع واحد مغربي، قال لي ديما مغرب وبهدلته زعما في ال live قدام الناس، زعما انا شي كورة وهما عايشين بالافلام. جبت واحد كرغولي، واحد ولد ديغول بحالها، داروا الفيلم. انا حنا باش نقول لك يا بنت ديغول، حنا ما كنقولوش مغربي، كنقولوا مغربي. وسمعوا لي كيفاش قالها. السادس. واحد المغربي. انت محمد السادس. مغربي. نوريك المغاربة ديال بصح في هولندا كيفاش دايرين بنت ديغول، يعني باش توصلي انت المغاربة اللي مازال انت عايشه في فرنسا وراس جدك ما قدرتيش تدفنيه. المغاربة ديال بصح اللي الا تلاقاوك هادي هذيك الساعة يلحقوك حتى الراس جدك، جد راس كيديروه مع جدك في المتحف فرنسا. ها هما المغاربة ديال بصح. Say free Palestine and we go. Good. Come here, up, bitch. Come, come. Come here, up, bitch. Come, come. يلا بنت ديغول سيري المتحف الانسان، ديري واحد السيلفي مع جدك. Peace.